مساء الخير والعافية. طبعا مثل ما عودناكم يوميا نطلع لكم شغلة حلوة ومرتبة. هواي من الناس عندها ادمان على السكريات والمعجنات، واكو هواي ما يقدرون يتركون الحلويات. ويانا ماكو شي مستحيل، جبنا لكم كيك بالشوفان وخالي من السكريات، سكريات طبيعي، طبعا سكر ستيفيا، وبروتين عالي وقليل السعرات الحرارية. شوفوا شلون طعم يخبل. سوينا لكم هذا الشي حتى لا تنحرمون من الحلويات، هذا طبيعي واحسن ما تشترون نستلة ب2000 دينار، هذا انتم تقدرون تسووه بالبيت، والمكونات ماله كلش بسيطة، صحي وبسيط، وحتى تغيرون من الجو مال الدايت. يعني الدايت مو حرمان، الدايت تنوع بالاكل، بس تعرف شنو تدخل لجسمك، ان كان سكريات طبيعي، ان كان كارب صحي، بروتين عالي، دهون صحية. وتحياتي لكم يا ابطال.